تحيط الأصوات بكل شخص على الكوكب لمدة 24 ساعة في اليوم من جميع الجوانب. إذا كنت تتخيل أن الصمت من حولك، فينبغي عليك أن تدقق سمعك من أجل أن تفهم أنه ليس صمتا. يوجد سحر خاص في الأصوات التي يمتلئ بها العالم. هناك أصوات محايدة، وأصوات أخرى تثير الكثير من الانفعالات الإيجابية لدينا، وأصوات ثالثة مرتبطة بالذكريات. لذلك هي تفتح الأبواب للحنين إلى الماضي. على أي حال، هناك أصوات معينة ليس لها علاقة بالسعادة، بل ترتعش منها. بالطبع نحن نتحدث عن مشاعر معينة مثل الخوف. نحيطكم علما بأبشع الأصوات في كوننا. دمية توماس أديسون. لقد أنشأ توماس أديسون الفونوغراف، وقام بتحسين الهاتف والتلغراف. وفي عام 1877 قام بصنع أول دمية يمكن لها أن تتحدث في العالم. مر الكثير من السنوات على إنشاء الدمية التي يبلغ طولها 55 سنتيمتر. كان بداخلها نموذج مصغر من الفونوغراف الذي كان يغني أغاني طفولية مرحة. بعد أول أسبوع من المبيعات، أصبح من الواضح أن هذه الدمية لا تبدو مرحة لأي شخص. وبعد مرور عدة أسابيع أخرى، اختفت الدمية من على أرفف المحلات، وتم الاعتراف بأنها أخفقت تجاريا. مر أكثر من 100 عام، وقرر العلماء المعاصرون أن يجربوا نطق هذه الأصوات المخيفة من أجل أن يستطيع أن يسمعها أي شخص يرغب في ذلك. لكن اتضح أنه لم يكن من السهل فعل ذلك. الآليات الهشة للفونوغراف لم تعد صالحة للاستخدام، لذلك قرر المتخصصون أن ينشئوا تقنية خاصة جديدة. وبحلول عام 2015 حصلوا على 8 تسجيلات. استمع إليهم. إذا كان صوت المقابر هذا لا يبث في نفسك الخوف، فجرب أن تتخيل أنك تجلس في غرفة يسودها الصمت، وأنت لا تلمس شيئا، وفجأة يدوي لك هذا الصوت من إحدى زوايا الغرفة. يقال أيضا أن النموذج الأول من هذه الأصوات تم تسجيله من قبل إديسون نفسه، وكان أكثر بشاعة. أوركسترا تحت الماء. ربما لاحظ كل شخص منكم أن العالم يصبح لونه متغيرا تماما عندما نغطس كليا تحت الماء. عالم سري غامض ومليء بالأصوات الغريبة التي لا يمكن سماعها على اليابسة. لماذا يحدث ذلك؟ لأن الموجات الصوتية في الماء لا تنتشر بالشكل الذي تنتشر به في الهواء. قررت الفرقة الموسيقية أن تستغل هذه الخاصية، وأنشأت مقطوعات موسيقية تحت عنوان أكواسونيك، وهي أن أصحاب الفرقة الموسيقية موجودين في أحواض مائية صغيرة، ويصعدون إلى الأعلى من أجل استنشاق بعض الهواء. الموسيقى المسموعة يحبها الهواة. من ناحية هي تعتبر مزيجا رائعا بين الثقافة المرئية مع دخلة جديدة إلى الموسيقى، ومن ناحية أخرى هذه الأصوات يمكن أن نخاف منها. هناك شخص ما يقول أن هذه هي الموسيقى التي كانت ستبدو إذا عزفتها عروس البحر. هي موسيقى ليست لطيفة مثل التي نسمعها في أفلام الرسوم المتحركة، ولكنها مخيفة مثل التي نسمعها في الأساطير القديمة المرعبة. خربشة على السبورة. إذا قررنا أن نضع قائمة لأكثر الأصوات بشاعة في العالم، فإن هذا الصوت كان سيأخذ مكانة شرفية في 3 الأوائل. الأكثر من ذلك أن كل شخص تقريبا اصطدم به. اسمعوا، لكن لا تنسى أن تقلل من مستوى الصوت قليلا. هو الصوت الذي تصدره السبورة عندما تمرر يديك عليها بأظافرك. تحول هذا الصوت إلى ظاهرة معروفة اهتم بها العلماء، خاصة أولئك الذين يمارسون علم الأصوات وتأثيرها على صحة وجسم الإنسان. أوضح العلماء أن هذا الصوت يؤثر بشدة على التشكل الشبكي، وهو جزء مهم في المخ يقوم بتنفيذ كمية كبيرة من الوظائف، والتي من بينها تقييم الصوت،
على سبيل المثال، هو الذي يوقظنا من النوم في حالة إذا كان الصوت عاليا بدرجة كافية. سرينة الإنذار الهوائية. هل تذكر في بداية هذا الفيديو عندما قلنا أننا يمكننا أن نقوم بعمل تصنيف لأكثر الأصوات رعبا في العالم؟ لقد وصلنا إلى الصوت الذي يحتل المكانة الأولى وفقا لرأينا. هذه سرينة إنذار هوائية اخترعها البريطانيون. كانت هذه السرينة تحذر الناس من الغارات الجوية في سنوات الحرب العالمية الثانية. مر أكثر من 70 سنة، إلا أن هذا الصوت لم يفقد قوته المرعبة. يقوم الصوت اليوم بإثارة الخوف في نفوسنا مثل باقي عشرات السنين التي مضت. وعلى الرغم من أنه تم إخراج الجزء الأكبر من هذه السرينة من الخدمة في عام 1992 ولم تعد تستخدم، إلا أن بعض الدول لا تزال تستخدمها حتى الآن من أجل التحذير من كوارث أكثر سلاما مثل الفيضان على سبيل المثال. تبث سرينة المعاصرة الرعب أيضا في نفوس الناس. على أقصى تقدير، هذه أكبر سرينة في العالم. هي ليست كسابقتها، لكنها سيئة جدا جدا. اسمعوا بأنفسكم. الفونوتوغراف. تعتبر هذه الموسيقى المرعبة هي أقدم تسجيل صوتي في العالم. لم تكن هذه الموسيقى سيئة منذ لحظة إنشائها منذ 161 عام، بل كانت رائعة لأنها كانت تعتبر دليلا حيا على التقدم البشري. تم صنع التسجيل عن طريق الفونوتوغراف، وهو أول جهاز تسجيل صوتي في التاريخ. صنع في عام 1857 من قبل رجل باريسي يدعى أدوار ليون سكوت دي مارتن وي. تم سماع الأغنية الفرنسية الشعبية ضوء القمر التي يغنيها المخترع نفسه في التسجيلات عام 1860. لم يتم فقط إعادة إحياء هذا الجهاز، بل تحسينه وجعله أكثر وضوحا في عام 2008 عن طريق التكنولوجيا المعاصرة. الصوت الصادر من المياه. تم تسجيل هذا الصوت الغريب عدة مرات تحت الماء. قامت المصلحة الوطنية لإدارة الأبحاث المحيطية والغلافية بتسجيل هذا الصوت. بعد أن قاموا بتحليله بدقة، توصل العلماء إلى أن مصدر هذا الصوت موجود في عمق المحيط في جنوب غرب أمريكا الجنوبية. من الذي قام بإصدار هذا الصوت من المياه؟ لم يستطع العلماء فهم ذلك طويلا. إذا كان هناك وحش، فينبغي أن يكون هذا الوحش كبيرا أكبر من الحوت الأزرق، وهذا النوع من الحيوانات لا يعرفه العلماء حتى الآن. يتذكر البعض أن مصدر الصوت موجود ليس بعيدا عن المكان الذي ينام فيه كوثولو، وهو وحش بحري ضخم من قصص هوارد لافكرافت. وصل العلماء في نهاية المطاف إلى رأي آخر، وهو أن الصوت جاء نتيجة احتكاك جبل جليدي بقاع المحيط. الثقب الأسود. نحن لم نتحدث في بداية هذا الفيديو أننا نسمع اليوم أبشع الأصوات في هذا الكون عن طريق الصدفة. البطل الأخير في هذا الفيديو لحسن الحظ يوجد بعيدا عن كوكب الأرض بحوالي 250 مليون سنة ضوئية. هو ثقب أسود عملاق موجود في منتصف العنقود المجري باسم بريشيوس، لكن الموجات الصوتية التي تخبرنا به تم اكتشافها في عام 2002 من قبل مرصد تشاندرا الفضائي للأشعة السينية. هو أشبه بالدوائر المرسومة على المياه، لكنه ينتشر عن طريق الغاز. لا يصل الصوت إلى الأرض بسبب الفراغ الكبير، والذي لا تستطيع الموجات الصوتية الانتقال عبره. كل ما تبقى على العلماء فعله هو محاولة نطق الصوت من الدوائر الموجودة في الصور. بالطبع هذا الصوت ليس مطابقا للواقع. تصدر الثقوب السوداء أصواتا في الواقع يكون ترددها أقل بملايين المرات من التردد الذي يمكن أن يدركه أذن البشر. لذلك هذا الصوت هو الأقرب لما كنا من المفترض أن نسمعه.